سلام البنات، كيف حالكم؟ نتمنى تكونوا بافضل الاحوال وعلى خير وبخير. جيت اليوم معكم فيديو جديد باش نقدم لكم واحد الحلوه. المقادير ديالها بسيطه وبدون بيض. نبداو على بركه الله بالمقادير وطريقه التحضير. عندنا اولا في المقادير كاس مع مرش ديال الزيت، كاس مع مرش ديال السكر الرطب يعني سكر كلاصي، عندي نص كاس ديال النشا، عندي نص رابعه او 125 غرام من الزبده تكون بحراره الغرفه، عندي القشره ديال الحامض تكون محكوكه، ممكن ديروا شي نكهه اخرى ولا ديروا البرتقال ولا اللي بغيتو، وقبصه ديال الملح والدقيق على حسب الخليط. نبداو على بركه الله بالتحضير. على بركه الله بالزبده الافضل انها تكون بحراره الغرفه. انا ما جبتهاش من قبل، ممكن تستعملوا اي نوع من الزبده، يعني الزبده اللي ديال البواط ولا نضيف عليها كاس مع مرش ديال السكر كلاصي. نحاول نخدمها شويه. نضيف عليها كاس مع مرش ديال الزيت، ونحاول نخدم هذا الخليط مزيان حتى يرجع سائل على شكل بوماط. ونرجع بعد ما حصلت على خليط على هذا الشكل. غنضيف دابا النشا، نضيف قشور ديال الحامض، غنخدمهم مزيان، وغنضيف كذلك قبصه ديال الملح، غنبدا دابا باضافه الدقيق شويه بشويه حتى ينسجم الخليط ديالي. كنخدموا العجين ديالنا غير باطراف الاصابع، ما نعجنوش. العجين خصو يكون رطب. نضيف القليل من الدقيق، نضيف غير بشويه حتى نحصل على القوام اللي بغيت. وهذا هو القوام ديال العجين ديالي كيف ما كتشوفوا. غنخلي العجين يرتاح واحد شويه علين ما نوجد الطاوه اللي غادي ندخل الفران.
ونرجع معكم باش نشكلوا الحليوه ديالنا. نبداو على بركه الله بالتشكيل ديال الحليوه ديالنا. انا غنستعمل هذا الطابع هذا هكا فيه حفيره الوسط، وهذا وركت عليها بحال هكا باش ملي طيب نعمرها سوا بالكونفيتور سوا بالكراميل الشوكولا اللي بغيتو. غادا نشكل الكويرات ديالي بحال هكا. غادا نغبر هذا الطابع ديالي هكا بالدقيق، نورك على الحبه ديال الحلوه كيف ما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالها. غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي ونرجع معكم باش نكملوا بقيه المراحل.